مساء الخير tout le monde. انا ما تعرفونيش، واسمني ماشي تامو، اعوذ بالله من هذيك الفاسخة الخامجة قالتي تامو. لا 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 لا، انا جيت نكلاشيها، انا اختها، هي اسمها تامو وانا اسمني تما، ومن بعد بدلوا لي اسمي رجعوني حتى لتما. ملا يسقوا لي حيحه. لاباس بخير، انا نهضرو كيف كيف، عندنا le même discours. سرقت لها التليفون تاعها وحبط الباب الواد. ça va؟ راكم بخير؟ la santé، la prospérité، la connexion. Ah bon، la connexion دايره كي كرا كلب. مساء الخير عليكم، راني vraiment très contente نكون معاكم. تقدروا تقولوا لي ولا راكم تكابتو فيا؟ يوسف، وقيلا انت شايفني راجل، ça va pas؟ حيحة معاك خد خالتي تماني حيحة. ماشي انا اختها. انتم تضلوا تزخوا بيها وتامو تامو تامو، elle vaut pas grand chose. وعلى بالي بلي تقولوا elle a mis un pétard dans ses cheveux، c'est tout simplement parce que ضربت معاه، parce que انا كي صافي حمام العقون في تاع la douane حقرتني cliente، قالت لي درتي لي l'hernie discale. قلت لها منين l'hernie discale هادي نديرها لك؟ انا ما وليت نية، انا y a pas de problème، حيحة معاكم. اوه، كي جيت خارجة قريب تحسني تامو عندها quatre-quatre ميتسو خاصة. ما مساء الخير سلطان Clothing Store، واش راك؟ ça va؟ Justement حبيت ندير شويه publicité. هادو ولاد حومتي في لوساندي en face la BE، حلو حانوت واسمه سلطان. لا لا، ما نديرش déplacement des produits، لا لا، ندير فيه باطل في وجه الله سبحانه وتعالى. Voilà، ونقول لكم القش top niveau، top niveau، top niveau qualité. كاين الكاشمير، ال mohair، les jeans عندي. ماش لا، انا ما شريتش la perruque عندهم، هذا شعري. Bon bref، نكمل. كنت خارجة من الحمام، كملت انا كياسة في حمام العقون. Enchantée، enchantée، enchantée. تقدروا تطلعوا لي le live شويه parce que c'est mon premier live. ما نعرفش انايا، ماشي مالفا. واللي تسحق clash، اللي تسحق سبان، اللي تسحق عطاج، اللي تسحق سحور. Justement كتبت لي وحده من قبيله في البريد الخاص، قالت لي ما محسوب، قالت لي انت فيك تقاف وعينوك وكاع. انا راني sûre باللي تماني اختي هي اللي دارت لي كلش. تكاني ملي كنا صغار نلعبو قريدة تفجرني بالحجر، نلعبو des noyaux تجرح لي وجهي ب des noyaux، نلعبو la marelle دير لي coup de ciseau نطيح. واحد المرة même صارت لي، درت كيفاش يقولوا، درت une entorse malin malin. C'est la seule fois où j'étais maligne dans ma vie، la seule fois. Bon، انايا انا دومونديو لي المحتوى تاعي وراني عارفه انا المحتوى. Bon، جيت خارجه من الحمام نخدم كياسه، واحد la bourgeoise قالت لي vous m'avez provoqué l'hernie discale. قلت لها بصح مدام انت اللي قلت لي نحطك فوق الحجره السخونه. جابني برا بالكتبيات المعلم. جيت خارجة تحسني اختي تامو، قبضتني من الزنقة، خرجت قالت لي قصتي لي الفار. شعلت الملاكي وشعلت لي شعري، جاتني برنامج. Je suis une très belle brune. Très très cool. أنا je suis trop belle brune. So much amazing. Yes, شوفوا ça البنات، ça va؟ Bon، أنايا راكم présenter روحي واسمني حيحة. عندي حانوت نبيع فيه، يعني نقدر نقول parce que مسكنتني بنتي وشا واعرة. ما فيا المتابق ما بنتي تضربني. Partagez le live sinon نقتلكم ونذبحكم. انا عندي حانوت نبيع فيه des packs utiles pour فهمتوا ولا لا لا؟ دوكا بكري كانوا النساء يقولوا عليهم يروحوا عند الطالب، يروحوا عند السحارة ولا. دوكا رجال ولا لا. انا ديك المرة درت ال ménage في les toilettes تاع palais royal، ما لقيت فيه نافخ، نافخ بالجاوي الحجاوي وزعكت التاتا هكذا تبوجي وبولادها خفت هكذايا. Donc, j'ai fait une formation, كيما des gens ils font des formations en psychologie. أنا j'ai fait une formation en بوخوخو. شوفي، عندك راجلك حابة تبدليه. عندي صوفيا، عندك التابعة، jamais تزوجتي، بناتك ما تزوجوش. لا لا، بصح ولا jamais تزوجتي، ما تقوليش تكوني عندك des enfants. الحسن de façon un peu indirecte، واش نقدر نقول؟ par exemple عندك مربوط على لهنا، ما تشبهي والو، agressive، dépressive، حتى واحد ما يخزر فيك. وعلاش؟ parce que داروا لك السحور. ما عندكش ديبلوم، ما تخدميش، سرقتي الناس، كذبتي على الناس، السحور اللي دارلك داك الشيء. Voilà، انتي لسانك ماشي ليك، قاطعه، تهضري على الناس مور ظهرهم، اللي تدخلي في دار وترفدي له حاجه، toujours là à faire des histoires، عندك ال crédit partout. Ça veut dire tout simplement باللي راكي مسحوره، عندك القنقره، القنقره يزقولها. سلام نوال، سلام. انا ماشي خالتي تامو، انا حيحه اختها. انا غير هي شعلت لي ال briquet في فمي ودات لها التليفون. خليها دارت déclaration تاع تخليهم نجي نديوني للحبس وما نجوز الخريف والشتا، نجوزهم في السخانة وناكل الله الله الماكلة ونلقى حبابات مسلسلات. ولا هذه الحياة الجريئة التي لا أحبها. Non, j'ai pas marié, j'ai eu deux. عندي يخطبوني وقيلا quatre fois و parce que انا نسكن في باطيمة في quartier بيضاء، كل ما يطلعوا يغلطوا في l'étage يخطبوا الجارة. بصح دومونداوني des gens importants بكري، c'est-à-dire في وقت دومونداني قاضي، دومونداني مرشد، امام. امام قلت لا لا، ما نكذبش عليكم، امام قلت بعدها. Partagez le live، ديروا لي les cœurs باش ما يسينيالاوش. صفية، صفية حبيبة تام اختي توفات le 22 مارس 2015. Voilà، اما la société تاعي واسمها نش.com، معروفة معروفة. نجيب غير les produits، نجيب غير les principes actifs هايلين و les produits علامة. ما فهمتش، ما كاش la connexion؟ علاش تجي على؟ Parce que تماني كلمة واختي يعني ما تستاهلش تعيش. Je la déteste, elle est moche, avec ses foulards, elle est ridicule. Elle est ridicule. الحاج تامو نقول لكم اليوم هي اللي قتلاتو. جاب لكم ربي بلي ما تموت ربي. Il est tueur. Voilà، وحبيت نقول لكم بلي خرجت هاد le nouveau produit هذا، c'est le spray anti-plouc. كي تكوني في البيوس ولا في الطاكسي ولا زعما تشوفي واحد يعجبك، تحبي تعرفي، كيما le Blue Star، تحبي تعرفي ولا راجل ولا يلوم لك، ديري هكذا زوج مرات، زوج مرات، قولي ياش معايا خطفت العقل يا متوحشه، سبع مرات، يخرج لك décalcomanie، تشوفي la vraie visage تاع هذاك الانسان. انا parce que نحبكم، على هادي نقول لكم هكذا، فهمتوا؟ يا حسرة على زمان، يا حسرة. نشوف les messages تاعكم. Je suis mariée. لا لا، قلت لك تحب تجي تخطب 15 rue des مغبونات. Donc voilà pour les produits associés le mon contre. هذا هو le contre تاعي تاع اختي. قالوا لي ديري لنا des photos de profil. انا شعري كحل، شعري curbo. J'ai pas dit curbo. Le patio des délices هنايا. ما بعتليش les délices، تبعتو غير الاخرين. تامو مسكينه تاكل بالخبز يابس والفرماج، les chutes de fromage تاع الشيدار. Nous on t'aime aussi Lina، merci، c'est gentil. تاني نحبكم. Bon ben voilà mon premier live. J'espère هاد le produit، code promo حيحاويت في كاع les supérettes تاع Belfort، La Vigerie، بيلام، دوار بن زرقاء و la rue تاع المغبونات كيما سيدي بيش. كاينه يا نيسا، heureusement نيسا هي اللي صوفاتني. سكتو برك، على بالك بلي ضربتني تامو، دحستني بالطوموبيل تاعها كيو كيو عندها. Regarde mes cheveux comme elle les a transformés. شتي نيسا، ماشي حق، ماشي حق، ماشي حق، ماشي حق. دنيا دنيا. J'arrive même pas à pleurer tellement je suis sensible. J'arrive même pas à faire du mal tellement je suis mauvaise. Alors j'ai décidé, ben voilà, je vous donne rendez-vous أنا تاني في تيك توك. تيك توك ومن بعد ندير live. ما قلتوليش انا شابة بلا فيلتر بلا ماكياج. سكت برك يا نيسا، ولا غد ضربتني، دات فيا الشطلي والمطلولي ما ينداش. C'est gentil les واش ما دعفتش عليا، سكتي برك. Voilà، pour l'instant je vous laisse. Je vais essayer d'aller faire de la politique ailleurs. راني bien بهاد style، ال tricot تاع البالة ونوادة تاع فرنسا وشعري، شعري بصح حرقتولي اختي الكلبة. انا يما تيتونا، نعم انا هي. Voilà. Alors éclatez-vous bien sur des réseaux sociaux, mais sans faire de mal aux autres. Ouais. Belle, on dirait un mot inventé que pour elle. شكون اللي قالت لي تاع البلاستيك حنونة؟ لو تشوفي الماركة وشنو؟ Monsieur Yves Saint Laurent هو اللي دارهم les cadeaux à l'époque. Bon، sur ce je vous laisse، وبالكو تامنوها، راني sûr حدير un live، بصح بالكم منها. ورابعة خرجت من الحبس اليوم 12 تاع الليل، درت لكم live في انستغرام تحكي لكم كلش على كلش، على واش صرا. Je suis toujours belle، on dirait un mot inventé pour elle. ما تنساوش حيحة حبيبتكم.